Bonjour tout le monde, donc aujourd'hui on revient avec deux nouvelles recettes. Et oui, vous avez très bien entendu, il y en a deux. Et voilà, on peut commencer. السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم سيفري جبت لكم يعني دو غوسيت على بالنا كيما رانا كيما نقولوا دخل علينا كيما يقولوا ربيع. كما يقولوا على بالكم باللي الناس بزاف عندهم لاليرجي، يعني عندهم حساسيه، عندها لاتو. سما يعني تكون عندها لاتو سي نورمال على هاد الحساسيه. كما يقول اللي عندهم حساسيه يعني في الايام تاع الربيع شغل تكون عندها لاتو، ما تشرب دواء ولا دير اسمه ما تتنحاش هذيك. كما يقولوا هذيك لاتو هذيك على جال كما يقولوا كي عندها لاليرجي. بون عندنا دو غوسيت. نبدا لكم نبدا لكم وحده هديه شغل اللي عندها مشكل، تكون عيانه، تكون مريضه لا غريب ولا عندها السعله ولا كما يقولوا هذه فريمون تاني مليحه. انا راني جربتها وحبيتها تجربوا مع يعني تجربوها معايا. يعني كما يقولوا الله يشفي كاع ديك المرضى، بصح اللي عنده كما يقولوا مريض لا غريب سورتو هذا الوقت هذا حنايا كما يقولوا ها نلبسو هاي سخانه هاي البرد هاي سخانه نزيدو نلبسو ومن بعد نقصو ومن بعد كل خطره واش نديرو. بون عندنا كاس تاع الماء. هاوليك عندنا كاس تاع الماء. حكمت حبيبه قارص، ها هي درت كاع ديك القارص هنايا، ونزيد نحكم واسمو نحكم جونجومبر يعني سكنجبير ولا زنجبيل، نحكمو نقطعو هكا لداخل. فريمون هادية راهي كيما يقولوا ميم واحد يكون عيان ولا يشرب دو فوا، يعني كيما يقولوا يعني دو فوا يعني في النهار. وهذاك اسمه جونجوم يعني مت غسلوه برك هي وحبه قارص، يعني ما تنحيوش حبيت نقول ما تنحيوش القشره، هاي اللي خليتها هكذاك القشره. دونك نخليوه يتغلى. انا نروح نخليه يتغلى باش نجي عندكم دوزيام يعني دوزيام لاغوسيت. هذا نخليوه يتغلى ومن بعد نقول لكم واش تكملوا ديروا. هذا اللي تشوف روحها عيانه فشلانه ماشي غير يعني مريضه لا غريب، ميم تكوني هكذا يعني ما عندكش الانرجي مع الصباح هكذا، ولا تكوني عيانه ولا تجي العشيه عيانه ولا هذا راح ينحي لكم العيا ويرجعكم تعودوا تجريو كاع. المهم انا هذا نخليه يتغلى يطيب ومن بعد نقول لكم واش ديروا. بون انايا هاد لاغوسيت هاديه بون واش كاين اسمه التين ولا الكرموس اليابس، كل واحد يسقيلو كرطوس التين اليابس كل واحد باش يسقيلو. عندنا هذا الكرموس هذا حنا بكري كنا نديروه كما يقولوا انا نشفالو في الدار يعني يما ولا كما يقولوا ان شاء الله يطول كاع يديك العمر تاع الامهات تاعنا، واللي ماتت يماهم ربي ان شاء الله هي كما يقولوا ربي يرحمها ان شاء الله تكون يكونوا مصحاب الجنه. المهم وعندنا كما بكري كانت دينا يما هكا تو اللي اسمه هاد كيما نقولوا التين هذا اليابس تحطه هنا في زيت زيتون ناكلوه. وكانت دينا تاني تمام بكري هكا تحط لنا هكا طبسي تقطعنا هذا التين هذايا ولا الكرموس تقطعونا نغمسوه هكذا في الزيت ناكلوه، ولا تحط لنا هكا بلاره فيها الزيت ناكلوه. يعني فريمون هذا التين هذا عنده واحد المنافع هو وكيما يقولوا زيت زيتون ما نحكي لكمش. يعني راهو كنز هذايا، ما لازمش كيما نقولوا تخليوه في البلاره ما حيصرى له حتى حاجه. بون ما نخليوهش بزاف ما يخسرش. كيما نطولوش عليه كل يوم تاكلي حبه صباح ولا العشيه ولا تاكلي زوج حبات في النهار، يعني يعني ماشي لازم تكثري كل دقيقه ولا زوج حبات في النهار سي بون. بون نحن نقول لكم على هذا الكرموس هذايا راهو فيه فيتامين كا، الكالسيوم، البروتينات، فيه الفيتامين، فيه المغنيسيوم، فيه الحديد، فيه البوتاسيوم. مليح اللي عنده المشكل تاع القلب، مليح اللي عنده البواسر، مليح اللي عنده الامساك، مليح يفتت الحجر تاع الكلى اللي عندها الحجر في الكليه ولا عندها الحجر في المراره راح يفتت. يساعد تاني اللي عنده الضغط في الدم. وانايا تاني انا يعني اليوم يعني اللي جبته لكم انا جست برك حبيت نقول لكم برك على البخسيس وزيت زيتون. مي انا جبت لكم لا روسيت اللي يعني اللي عندها الحساسيه عندها يعني السعده اللي عنده الربو، هاد لا روسيت تاع اليوم. وهدايا تاني غير البخسيس وزيت زيتون قلت لكم مليح الروماتيزم اللي عنده مشكل في الكبده، يعالج تاني اللي عندها كما يقولوا التهاب هنا في الحلق. وتاني تراهم يديروه تاني تمام يعني
وحده تكون كما يقولوا ما تزيتش، ولا راهم يديروه تاني هكذا باش كما يقولوا كما يقولوا يعني باش ترفد بالحمل وكاع كام يديروا ميم هاد لاغوسات هاديه، ام يديروا واحد كما يقولوا يديروا واحد 7 حبات يعني ياكلهم الراجل، و7 حبات المراه، دير هكذا 7 وديرهم في زيت الزيتون. تقدر ديرهم بهذه لاغوسيت تاع اليوم بتاع الثوم، ولا تقدر ديرهم غير هاد الكرموس هذا مع وسمو. المهم انا ما جبتهاش يعني باش نقول لكم، يعني حبيت نقول لكم عامه برك هاد الفوائد اللي من يعني اللي من كما يقولوا هاد البخسيس مع زيت الزيتون، واللي من يعني اللي تفيد واش فيها واش اسمه. اللي باقي كما يقولوا حبيتو تزيد تدخلوا الانترنت، حبيتو تشوفوا ماشي مشكل، حبيت تدخل تشوف اليوتيوب تدخل. مي انا حبيت ندير لكم برك يعني نخلص يعني ندير تلخيص برك صغير على هذا كما يقولوا الكرموس مع زيت الزيتون. بصح انا لاغوسات اللي جبت لكم اليوم جبتها لكم على اللي عنده السعله يعني الحساسيه وعندها السعله في هذا الوقت تاع الربيع هذه، على هذه اللي جبت لكم هاد لاغوسات هذه. بون انا واش درت، نحكم اسمو يعني الكرموس تاعي نقطعو هكذا، هاي ليك نقطعو هكذا البنات هكذايا. نجبد اسمو الثوم، انا كيما الثوم حكمتها غسلتها نقيتها، حبه ثوم قطعتها يعني رقيقه، قطعتها على 3، ها هي قطعتها على 3 نديرها لداخل، هاي ليك نديرها لداخل وزيد ندير الدوزيام وهكذا وهكذا وهي رايحه. هاي ليك نزيد نحكم تاني واحده اخرى باش بك نوري لكم يعني كيفاش. هاي ليك هاي ليك ديري الثوم هكذا رقيقه وتحطيها هكا لداخل. المهم هذه هي كما يقولوا كيفاش ديروها. ومن بعد انايا كنت وجدت لكم ديجا وحده تحكميها تفوريها تخليها كما يقولوا تفور تعاودي كما يقولوا تخليها تفور واحد 30 مينوت ولا تشوفيها جست كي ديري هكذا تشوفي الموس خلاص دخل يعني طابت. وهاد الوصفه هذه اللي حبيت نقول لكم هذه تاع لاطو اللي عندها شغل الرجي يعني وتسعل بزاف ما تحبسلهاش، هذه راهي مجربه عندي ما كوزين كما يقولوا جربتها هي وحبيت انا نبارطاجيها معكم. يعني قلت لكم الحاجه اللي تكون مجربه نحب نبارطاجيها معكم، هي راهي مجربه وحبيت يعني نبارطاجيو كاع كيف اللي عندها. قلت لكم اللي عندها لاطو سورتو في هذا الوقت تاع الربيع هذا عندها لاليرجي، وهذه هي. ومن بعد انا واش درتها اللي قلت لكم راني هذه راهي مفوره، هاي ليك درتها تفور، هاي ليك هذيك الثوم لداخل طابت وكاعيتك. بون دوك انا واش نديرها نروح نحكمها نقطعها ونعاود نولي عندكم البنات. دوك نعاود نولي عندكم نقطعها داخل هاد البلاره، نعاود نولي عندكم البنات. هذيك البنات عاودت وليت عندكم وقلت ما نقطعش كاع هذاك كيما يقولوا الكرموس هذاك ما نقطعوش باش تشوفوا برك كيفاش قطعته. هذيك قطعته هكذاك بالثوم، ها هي بالثوم وكاعيتيك نقطعوه، ها هي. يعني هذه قلت لكم يعني مجربه اللي قلت لك اللي عندها هذه يعني جبتها لكم يعني اللي عندها السعله في هذا الوقت تاع الربيع هذا. هاي لك كيفاش ديرها تقطع، هاي لك راني قطعتها بالثوم لداخل، ما تنحيش الثوم هذيك، ها هي راكم تشوفوا فيها ما تنحيوهاش. انا يعني كما يقولوا درت هكا، درت غير يعني شويه باش كما يقولوا باش نوري لكم بك الطريقه. ونحكم اسمه زيت زيتون ندير فوق هذاك هايليك هايليك هاوليك ونغلق كما يقولوا نغلق البلاره تاعي باش نقول لكم باش تاكلوها هذيك النهار. خليوها مو تقعد واحد 3 ايام ولا باش الزيت باش البخسيس هذاك كما يقولوا الكرموس هذاك الكرموس هذاك باش يشرب مليح الزيت باش يدخل له مليح لداخل الزيت. مو خليها واحد 3 جوغ هكذا، خبيها يعني في بلاصه يعني كما يقولوا مظلمه ما فيهاش يعني ما ديروهاش لاشعه الشمس، ولا تخليوها في بلاصه يعني يعني فيها ظلال ماشي مفتوحه. تخليوها هكذايا تخليوها واحد 3 ايام ولا 4 جوغ وتبداو تاكلوا منها مغرفه الصباح على الريق. كي تنوضوا الصباح تشربوا يعني ترفدوها هكا مغرفه تشربوها على الريق، ولا تاني تقدري قبل العشاء ولا هكذا تزيدي تضربي تاني تاكلي تاني مغرفه واحده اخرى.
هذا ما كان اللي حبيت دير. انا درت لكم غير باللاره صغيره، جست برك باش نوري لكم كما يقولوا الطريقه. ومن بعد نتوما تقدروا يعني تقدروا تزيدوا ديروها نتوما وحدكم في الدار، وديروا يعني باللاره كبيره، وديروا يعني هكذا قلت لكم تقطعوها تخليوها تفور. نو تقطعوها كما قلت لكم، ودير لداخل الثوم وخليتها تفور. كي توشي هكذا يعني الكرموس تاعك تلقايه طاب، يعني تلقايه طاب. انا واحد بسمع واحد 45 مينوت كانت طابت واسمو البخسيس هذا، الكرموس هذا يابس. راني قطعته وراني درت له الزيت، نخليه حتى الزيت يعني تغلقي، يعني قسمه تطلع فوق الكرموس هذاك. راني قلت لكم الطريقه كيفاش ديروها، قلت لكم هذه راهي مجربه على ما كوزين كما يقولوا ربي ان شاء الله يشفيها. هي مجربه عليها وحبيت نجيبها لكم، وفيها بزاف منافع. هذه تقدري ماشي غير اللي عندها قلت لكم لاتو، راني قلت لكم اللي من يعني اللي يحب يشربها، اللي يحب بليتو يعني ياكلها هذه هي. باش نجيب لكم لاغوسيت الاخرى. هذا ما كان البنات، هاني هذه هي تنوضوا صباح تاكلوا مغرفه صباح ووحده في الليل. وهذا ما كان ان شاء الله يشفي كاع يديك، كما يقولوا يشفي مرضانا. ملي حتى اللي قلت لك ما ملي عنده اللازم، يعني عنده اللازم ولا مليح عليه. المهم ان شاء الله يشفي كاع يديك مرضانا، يشفي كاع يديك المسلمين. بون هذه نخليوها، يعني هذه خلاص كملنا. ورانا لحقنا لهذاك اللي قلت لكم شغل العصير. هاوليك سخون ولا واش نقول لكم تيزانه ولا عصير ولا فريمون هذا كي تحسوا روحكم عيانين ما كانش. خليت قلت لكم تغلى هذاك جونجومب والقرص، راني نحيتوها لك راكم تشوفوا سخون. واش نزيد له تاني؟ نزيد له مغرفه انتيا ولا الشوا تاعك حبيتي تزيدي له، حبيتي تزيدي له مغرفه تاع العسل تحبي تقدري تشربي هكذاك. سي ما حبيتيش تزيدي له كما يقولوا كما تحبي، هذا كما يقولوا انا الشوا تاعي حبيت نزيد له مغرفه تاع العسل. هو مليح تاني كما يقولوا مليح العسل. هالك راني زدت انا مغرفه تاع العسل، هاوليك راني زدت انا مغرفه تاع العسل. هاوليك جست برك تحركيها. هذا ما كان البنات، هذه الوصفه ماشي غير البنات. انا علاه نقول توجور البنات على بالي بلي حنا النساء اللي نوجدوا يعني الرجال تاعنا. سي بوغ سا نقول البنات هي هاد الوصفات هذوما يعني كيما يقولوا كي نديروا حاجه كيما هذه راهي للرجال ولا النساء. بصح حنا انا كي نقول بزاف البنات يعني حنا النساء اللي نوجدوا يعني الرجال تاعنا. سي بوغ سا نقول بزاف البنات. هذه هي يقدر يشربها الراجل ولا المراه. انا قلت لكم مم فيها الناس اللي تقول لك باللي يعني حملت بهاد الوصفه هذه حملت. كما يقولوا يعني فريمون هاد كما يقولوا الكرموس هذايا فريمون راهو يعني مذكور يعني في القران. ماشي كما يقولوا راهو التين والزيتون كما يقولوا تين مذكور، زيت الزيتون هذا مذكور يعني في القران بلا ما نقول لكم. المهم باش ما نعطلش عليكم، هادو هما لي دو غوسيت اللي جبت لكم اليوم ان شاء الله تستفادوا بها. قلت لكم اللي عندها السعله في هذا الموسم هذا تاع الربيع اللي عندها سعله، وتاني اللي تشوف كما قلت لكم تاني بزاف اللي راهم مرض وقعيتيك ولا تحسي روحك عيانه ولا كما يقولوا هذا الكاس كما هذا راح ينحي لك كاع العيا تاع صباح، ولا قلت لكم تكوني مريضه بلا غريب ولا هذا فريمون هذا الكاس راهو هايل. المهم البنات انا نخليكم ان شاء الله نزيد نجيب لكم لي غوسات واحد اخرين. راني طولت شويه عليكم هاد الايامات ما جبت لكمش، مي هاني زدت جبت لكم يعني حاجه ان شاء الله تفيدكم. انا نخليكم ما نطولش عليكم ان شاء الله تستفادوا بهاد دو غوسات، وان شاء الله ربي يشفي كاع يديك قلت لكم يشفي كاع يديك يعني المسلمين كاع يديك. هكذا نخليكم كما موالفه سيرين هي اللي تقول لكم على خير. هيا السلام البنات. Donc, j'espère que vous vous abonnez, likez, partagez et commentez nos vidéos pour de prochaines vidéos. Bye. باي.